السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في لا فيسكاليتي. فيديو ان شاء الله اليوم غنتريتيو لي شارج، يعني لامبو سور لو سيتي، لامبو سور لي سوسيتي اولا لياس. في لا بارتي ديال لي شارج نديروهم سو فورم دي بارتي، يعني بارتي 1 2 3 سا ديبون شحال ياخذ لينا من البارتي. دونك هادي تكون لا بروميير بارتي بالنسبه لي شارج، لانه كما كنعرفوا لي شارج طوال شويه على لي برودوي. دونك فوالا غادي نبداو بلي شارج. لي شارج اش كتقولنا القاعده؟ لي شارج سون ديدكتيبل ملي كيكونوا واحد 4 ديال لي كونديسيون محققين. شنو هما 4 ديال لي كونديسيون؟ اول كونديسيون اللي هي سو راتاشي à la gestion de l'entreprise. دونك فوالا هاد لي شارج باش يكونوا ديدكتيبل خاصهم اولا يكونوا غطاشي على جيستيون دو لونتربريز، دونك ماشي في يعني في الصالح العام. غنشوفوا دي زيكزامبل وغيبان لينا. دوزيامون يكونوا كونطابيليزي appuyé par une pièce justificative. Une pièce justificative. Troisièmement, être rattaché à leur exercice d'engagement. هذا هو لو برينسيپ اللي مهم. غنشوفوا كل واحد كل برينسيپ بان اكزامبل ديالو باش يبان لينا كيفاش لي برينسيپ، وعاد غنبداو نخدموا بهم على فون مجموعين. doit se traduire par une diminution de l'actif. دونك 4 ديال لي كونديسيون مع الوقت خصهم يوليو كيسامعوا. دونك فوالا غنشوفوا كل اكزامبل اولا كل برينسيپ بان اكزامبل ديالو باش يبان لينا. عندي هادي 4 ديال لي برينسيپ، نشوفوا برينسيپ بار برينسيپ ونعطيو كل برينسيپ نعطيو فيه اكزامبل. غنعطيو دي زيكزامبل على هاد لي 4 برينسيپ، يعني في اوبيراسيون وحده اولا لي 4 كونديسيون باش نتحقق من هادشي. دونك فوالا غناخذوا البريمير برينسيپ. اش قالك؟ سو راتاشي à la gestion de l'entreprise. Donc عندي مثلا paiement d'abonnement. عندي مثلا hypothèse 1 hypothèse 2 pour le profit مثلا de la société et pour le profit مثلا du fils du directeur il n'exerce aucune fonction. عنده aucune fonction، دونك ما خدامش مع الشركه. دونك جوجهم سون دي بايمون. مثلا بحال نديرو ان بايمون ديال 1000 درهم مثلا. دونك في لو كا الاولاني بور لو بروفيت دو لا سوسيتي. دونك دون لو كا الاولاني كنقلب على لا كونديسيون الاولانيه سو راتاشي بار لا جيستيون لونتربريز. دونك خصو يكون راتاشي لا جيستيون. بالنسبه لهادي ديدكتيبل. بالنسبه للثانيه نون ديدكتيبل كار ني با راتاشي لا جيستيون لونتربريز، لانه غيستافد منه ولد المدير كي اكزيرسيس اوكين فونكسيون. دونك سون دي شارج نون ليي على gestion et non rattaché à la gestion de l'entreprise et pour le bien de l'entreprise dans l'intérêt général de l'entreprise. Donc, voilà la condition de l'oulani. Je fais un exemple. Je fais la deuxième condition. Comptabiliser appuyé par une pièce justificative. Donc, c'est le cas comptable. Ça compte déjà comptable. Être rattaché à l'exercice d'engagement. Donc, un مثلا paiement ثاني d'un billet d'avion. aller-retour. Aller 2000 dirhams et le retour 1000 dirhams. عندي l'hypothèse 1. غنمشيو بhypothèse par hypothèse باش يبان لنا لا ديفيرونس. aller مثلا غيكون لو 24 12 ان، علما انني لا فان ديكزيرسيس هي 31 12 ان، et retour مثلا ابري واحد 3 جور مثلا لو 27 12 ان. عندي ليبوتيز الثانيه كو لا اللي غيكون مثلا حتى لو 29 لو روتور يكون حتى لو 4 او لو 1 ان.
بلس 1. دونك فوالا هنا عندي دو زيبوتيز. هنا كنقلبوا على لو تروازيام برينسيپ او لا تروازيام كونديسيون كيفاش كنتحققوا منه، يعني لو راتاشمون à l'exercice d'engagement. دونك فوالا هنا عندي ان بي دافيون مثلا غيتخلص اللي ديجا بيي. هنا باش نعرفوا لي ديجا بيي سوا ديجا بيي ولا نو واخا يكون باقي ما تخلصش ماشي مشكل. دونك فوالا لو بايمون دان بي دافيون عندي ليبوتيز الاولى الالي في لو 24 12 ان اي لو روتور في لو 27 12 ان. فوالا هذا ولا هذا سون غاتاشي ليكزيرسيس لان مثلا عندي ها لو 31 12 اي حاجه من هنا، يعني هذا لو 01 ان اي حاجه في هاد لاداش الي ديديكتيبل. او هاد لاداش مثلا غير من هنا غير هاد بلاصه الكحله اللي انا نديرها بالكحل او هذاك لاداش يعني نون ديديكتيبل. يعني كنقولوا نون ديديكتيبل ابارتير من 01 1 بلس 1. فوالا دونك عندي هنا لالي اي لو روتور في لو 24 اي لو 27 12، يعني هنا لالي وهنا الروتور. دونك لو مونطون جلوبال ديديكتيبل بجوجهم لي دو لالي اي لو روتور ديديكتيبل. هنا في لو كا كونطرير بالنسبه لالي كاين عندي في هاد لاداش اي لو روتور في هاد لاداش هادي اللي بالخضر مثلا هنايا وغيكون نورمالمون هنا. دونك هذا راه ديديكتيبل حيتاش غطاشي ليكزيرسيس، وهذا نو ديديكتيبل نو غطاشي ا ليكزيرسيس. لالي ديديكتيبل لو روتور نون ديديكتيبل. هنا كنقلبوا على لو برينسيپ دو غاتاشمون او لا كونديسيون غاتاشي ا ليكزيرسيس. دابا ندوزو لو تروازيام برينسيپ او لو كاتريام برينسيپ لانه حنا واحد قلنا الي كونطابيليزابل. شنو هو سو ترادو باغ اون ديمينيسيون دو لاكتيف. دونك فوالا انا نعطيكم مثلا اكزومبل réparation d'une voiture d'une voiture totalement amortie pour l'intérêt ou pour le but d'augmenter leur durée de vie. عندي الثاني réparation d'une voiture pour la mise en état d'utilisation. دونك فوالا الاولاني اش قال لك ان فواتور توتالمون امورتي، يعني كونطابلمون ولات كتساوي زيرو، يعني في البيلون ديالي بارتي اكتيف ولات كتساوي زيرو. فوالا اللي هي توتالمون امورتي ولات كتساوي زيرو كما كنعرفوا كون برينسيپ د لا كونطابيليتي جينيرال. ولكن هما داروا داك لا ريباراسيون بوغ بوت دوغمونتي لور ديري دو في، يعني دونك اوتوماتيكمون ما تبقاش تساوي ليا زيرو، غتكون اون اوغمونطاسيون اوتوماتيكمون غطلع على لا ديري دو في غيطلع حتى لا فالور ديالها. دونك شكون اللي مثلا كتسوى 110,000 درهم مثلا، حسبنا لها واحد لا ريباراسيون باش نزيدو لها لا ديري بدلنا لها الموطور مثلا ولا زدنا لها شي حاجه اللي غتطلع من القيمه ديالها اترافير لا ريباراسيون. دونك ماشي دونك هاد لا شارج نو ديدكتيبل. علاش؟ حيت ما كديرش اون ديمينيسيون دو لاكتيف، يعني اوتوماتيكمون غطلع لا ديري دو في، اوتوماتيكمون غطلع لا ديري دو في، اوتوماتيكمون غيطلع لا فالور ديالها اللي كانت كتساوي زيرو تقدر دوز ل 10,000. علاش؟ حساب ليستيماسيون دو مارشي. الا درنا لها مثلا عامين راه غادي تولي تسوى واحد الثمن اخر. دونك فوالا بالنسبه لهذه ريباراسيون ديال فواتور بور لا ميز اون ايتا ديوتيليزاسيون. دونك مثلا هي كانت خسرات ما بقاش كتمشي، حنا واش غنصاوبوها باش تولي تمشي، ما نزيدو لها لا ديري دو في لا والو. هنايا ديدكتيبل. دونك فوالا هنا شفنا لي 4 كونديسيون بور لادميسيون اون شارج اون ديدكتيبيليتي. غنشوفو مثلا في لي زوطر فيديو اللي غيكونوا ابار كو سا. انا مبغيتش نطولوا لا فيديو، غادي يكونوا ان شاء الله دي زيكزامبل. انا نبقاو غادي بارتي حتى نسالو لي شارج. غنبداو بلي شارج ديكسبلوطاسيون، ثاني فينونسيي نون كورون، ونشوفوا كل حاجه لي زامورتيسمون راسهم، لي بروفيزيون راسهم، لي زانتيري دي كورون اسوسي راسهم، ولي بياج ا ايفيتي في كاع لي زيتا. يعني دونك غتكون اون سيري من هنا ان شاء الله، يعني ديرون هاد لا بيريود دو بريباراسيون دي لي زيكزامان غيكونوا ان شاء الله
دونك ما تنساوش ابونيو، بارطاجيو لاشين مع صحابكم، اي بون كوراج.